حرام طيب تحسبك سماوات تجي ما سبحان السحبة يا شباب، بس يعني كان امتحانات القرآن. ترى ما وصل. شوفوا 8000. شوفوا تراني بدأت من جديد ومن جديد. بس شوفوا حق هذا. شوفوا يا جماعة شنو فتحت. شوفوا شنو بعد شوفوا شنو فتحت. بطة. شوفوا ما حد قاعد يشوفك، ما حد قاعد يشوفك. اللي شوفوا أنا شوفوا يا شباب نيتا كم طور حبيبي. شوفوا مكستة. اسكت مكستة يا حبيبي. شوف شنو فتحت. شوف اقول لكم معفن. شوفوا ادر 9 مرات. شوفوا البطة. شوفوا البطة بس. شوفوا فاتح. احلى شيء 8. شوفوا البطة. شوف تعال. شوف 9. شوف حسب مستوى القوة. لحظة. شوف 8. بيني 8 بيني اللي قاعد يقول عنها سخيفة. انت بطة كلها يا اخي والله نسيناك. انت البطبوط اصلا. اشتركوا في قناة الاسطورة جمر. اشتركوا فيها وحطوا ديسلايك وقولوا يعني اشتركوا في قناتي وراح تربحوا غسالة، ويعني مكروف على حساب الاسطورة جيمر. تمام. طيب بس تدفعوا. يدفعوا المقابل. يشتركوا في قناتي تدالهم غسالة ومكروف. لا يا حبيبي. طيب شو طور ذا معفن غبي. انت كرشة. نقول مع السلامة. بطبوطي. ايش خفت بطبوطي؟ أساطير حتى الموت. أساطير حتى وجهك يا غبي. يا بطة غبي. بنسوي شي خبيطك رعلز. نمت يتم. خلنا نشوف التحضير هنا. والله ذا التحضير رهيب. كيلو ايش دخل للفتيات فقط، للوجهين فقط. كنق العربي شكلها حلو. حياكم الله. طموحني بنص المركز 10 في الكويت. يا رجال أنا المركز 10 في الكويت يا شباب. تراني كنت المركز 30 في الكويت والله العظيم، لكن في واحد بطة طرد الناس. وانا بنوصل السلوك ونحسب ليس بنضاد. مع السلامة. وانا البطل الجديد يا حبيبي. انت بطنك. شفته انا هنا. لحظة. هذا هو صح؟ في شكله. شوف لحظة. شريت العرضين ب62 دولار ولا طلع لي بطن. والله انك مسكين. من قال لامك تشتري العرض؟ مسكين. كم دولار؟ بكم دولار؟ شباب في حد يلعب 1 ضد 1 انا افوز عليه والله. اجلد النخرة امه. لا تستغربوا ان عندي 5 حسابات والعب اللعبة لي 2 و3 أشهر ما شاء الله. لا و3 ايام و3 ساعات كم دقيقة تتوقع؟ ودقيقة و30 ثانية. سلام. ترى حساب حياك لاني حسابي. ترى حسابك حياك. ترى حساب حياك. وات از انا نفسه اللي كتبت طلع لي 11 مرة فزت البطولة. حلف والله فاز البطولة. انت كذاب تحدى 72. شوف شباب يعني بس كذا بطات العوزم. حتى شو يكتب العوزم ما يعرف يكتب. السعودية بطة. رئيس ممنوع اليب. تمام. اليب ايوه هذا هو البطل. شوف ممنوع اليب. تمام. ممنوع اليب. تمام. مو سب اليب او الشتم. ممنوع طرد احد. اقسم بالله هذا احسن واحد يكتب. منورة كبير امان. شنو ذا والله. وايش اليوم في اتحادات بلاور ما شاء الله. وانا البطل الثاني. هذا بس راح بس كم 1000 13,000 بس. هذا البطل الجديد رهيب. هذا كم 28 عبود. هاي 8 جيش 8 وجيش 16 جيش 100. أكثر واحد كم معه؟ وين رئيسهم ذا؟
الرئيس كم معاه 201. بس خلينا نشوف متى آخر مرة. شيت. متى آخر مرة الرئيس قبل أكثر من وجهك يا بطة. بطة والله. أيوة ذا اللي نبيه. تيم سبايك الأسطوري الذي لا يهزم. والله يجي أمبر كذا أقسم بالله العظيم إني توني لعبت بنيتا. أقسم بالله جلدته. كارل يا بطة. راح أطلع عندك أخت. وات والله العظيم والله أنت مهرة. السعودية الطعلة كذابة والله ما يعرفوا يكتبوا أقسم بالله بطات. أقسم بالله يستاهلوا هذا. يا ليل الله. هذا توني دخلتهم كيلوا. شوف يا ليل ما تنشد. جديد. هذا بو ليه ما شاء الله بو هذا معاه القدرة الخاصة. شوف نكتب اسم دولتنا. لا والله لا يوجد. الله يقلع ويقلع شكل اللي صمم الاتحاد. الله لا يوفقه إن شاء الله يا رب العالمين. يا سلام دخلوا الناس كلهم. شت يعني. شوف 6 كلهم على هذا. اليمن لا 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 هاي what this is brother المرعب. بسم بالله خلاص انتم مليتوا الطريق. لحظة آخر عشان ألعب بنيتا. فتحت قدرة خاصة يعني. فاتهم بنيتا والله سريع. والله جلد أبو جدهم. يجلد أبو جدكم. خلنا بس لحظة. يا شلطوح. أنا أقول غبي بو. لا أسطوري حبيبي. يا أخي والله إني بطة. وهذا معه القدرة الخاصة. بطة أحسن. نطور 10 مرات. يقطع شكلي. استغفر الله انت لا تعال نفسك يا بط. لأني أنهم قتلوني. إنهم قتلوا. ترى هذه لعبة يا. اسكت أنت بطة. ياخذ شوت الكرة ودعس. بس تو يا أخي أنت أبو كلب أكيد. أنت أبو كلبي. أنا بجلد جده. والله يقطع شكله. كنت بعطيها للدب عشان يلعب. احنا الدب حريف. وي زعطوط بزعطط. كفو. يلا تعالوا حياكم. والله جلد جدهم. وهي أبو جدك ترى. هداية على ملك الأسطورة. ملك الزعطوط. اجلس ساكت. شوف بكمل مباراة وانت عندك في المباراة الأولى. شوف يا شباب تبغى تدخل مباراة بعدي وخلصت قبلها. وات انا كده فضحت نفسي. عبود معي مكس زرقاء. معايا مكس زرقاء. شوف بلعي يا بطات يا بطات. انت البط بكلك. والله جرتنا. والله قد عديناني. دمروا حقنا المكان حتى ما عندنا مكان نتخبى فيه. أعوذ بالله. هاي مكاننا مفتوح. هدف على طول هدف. بطة يقطع. الله والله العظيم وفزعة. والله ما أكسر ذا. الله يرحمه. لا إن شاء الله تنجلد. لا الله يرحمك. سوف تنجلد من نونو. يا نونو كيف حالك يا نونو؟ بارك شو ساكت. والله جلدناهم للحين. يجلدونا ونجلدهم. طح
لاق الله يقطع شكله، اللاق يقطع شكله. واللي معاهم موريتوس. لازم بضربه. لا نو براذر، نو. تحدك تجيبني. جابني والله. يا رب بسرح يا ماكس. لا موريتوس. لا على بالي اني ذاك اللي هناك. جلت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يدخل يا بطات. أحمد ما قريت اسمه صح. دلادل يا بطات، يقطع شكلكم، الله يقطع شكلكم كلكم، ما انتم يقطع شكل اللي قاعد يلعب ذا. ايوه اربطه. الله يقلعه. غثيث. استغفر الله العظيم. جلدنا طبعا. لاق مات. لا جلدنا. جلدنا. دخلوا أرجوكم، عندي لاق. حتى أنا. بس اللقطة ضحك. ولا هنا لا. يقطع شكله. اقسم بالله العظيم ان عندي النت، عندي ابو كلب. فتحت 5 صناديق كبيرة والله بطل. اقول النت معلق ما اقدر العب. اقول يا شباب هذه حلقتنا لهذا اليوم. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، والاشتراك في قناة الأسطورة جيمر عشان تحصلوا غسالة وميكرويف على حسابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لايك والاشتراك تمام، والجرس عشان يعني يجيكم كل الإشعارات وكل شيء. مع السلامة.